علاء كردو كان زعيم السناجل وفجأة صار أول واحد يخون القضية. مبروك لعلاء كردو، كتب كتابه. هيك علاء، هيك تعمل فينا؟ كنا مفكرينك منا وفينا، طلع معك كرت خطبة سري. علاء إذا عم تشوف هالفيديو مبروك من القلب، بس لا تنسى الثورة لا تحمد لا تخمد والزعامة تنتقل. انه ال reel انا كنت مصوره بالكاميرا قبل كتب كتاب، هو صاير هيك قصة شلون صارت، يعني سبحان الله النصيب. انا قلت لكم هذا الفيديو فضفضة هيك، ولا انا ما بدخل شيء بخصوصياتي باليوتيوب، وانتم بتعرفوا انا صار لي باليوتيوب يمكن سنتين وثلاثة، بعمركم ما شفتوا حدا من اهلي وكذا، لانه هذا شيء خاص، انا شيء بقى. خلص فهمنا على هالفيديو فضفضة، بس يرحم امك الفيديو ايش صار فيه؟ وين نتابعه؟ وين نلاقيه؟ خصوصياتي لحال واهلي لحال وكل شيء لحال، بس انا هيك هذا الفيديو حبيت هيك عفوي نطلع نحكي. لازم لبس لكم جاكيت عشان يكون رسميا كتار. ليش انا خجلان؟ والله ماني عامل. مالك حق، ورجينا اهلك، ورجينا اخواتك، عرضوا على القناة. بمزح بمزح، خلص هلا بيجيني fans على كرد قلت على اساس انظم، ايه انظم، انا انظم على القليل عم بحاول. عيب. اتينا البيوت من ابوابها، عرفت شلون؟ الحمد لله. هلا انا بقترح عليك تطفي الكاميرا لانك فعليا فت بالحيط هلا. خلص بايخة وصلني كتير وزبالة وكع، سامحوني خيو، طبنا ومنكم السلامح، منكم السماح. خلص خلينا نكفي بقى الفيديو. لا تشوفوني على الكاميرا بحكي وبمزح وبقفل وهيك، بس انا انسان اللي بيعرفني على الواقع بيعرف شو علاء. انا انسان اكثر حدا خجول بالعالم، فكانوا امبارح النظرات كلها علي. كان الشيخ عم علمني شو احكي، موجود بال reel الانستغرام، روحوا شوفوا، ما راح اعرف. للاسف هذا واقع المر تبع ال YouTubers. نحن بنشتغل مشان، يعني مشان شلون بدي افهمكم اياها؟ بقى تعال فهموني اياها. نحن بنشتغل بمصدر يوتيوب، مو تفكرون قدام كاميرا نحن wow خيلة شلون بيحكي هذا، على اساس ما في هون قدامي شيء 19 سكريبت. ما بيفكروا انه هون YouTuber خاص، هذا خارق بيعرف يحكي كل شيء. هذا الجانب مصدم من ال YouTubers العرب حرفيا. ال YouTuber ترى ناس مثلنا مثلكم، نحن بشر مثلكم، وبنصور فيديو 10 مرات وبخرب معنا وبنرجع بنصور فيديو تاني. فعلاء يمكن حط بموقف انه الناس كلها بتطلع عليه ببرك هيك العالم، هذا YouTuber اللي بيعملوا شيء حركة. إذا الله يسر لي وهيك وفاني إن شاء الله للسنة الجاية هيك بنتزوج وعقبال عنا وعنكم. لا تستغربوا، نعم لا تستغربوا، كل حلبي بروح مشان يخطب. نحن ايه ايه مثل ما يعني الناس العادية شلون بتخطب خيو، بعد 3 شهور 6 شهور بتجوزوا، من العيد الصغير للعيد الكبير. نحن لا خيو، نحن 5 سنين بنقضي روحات وجيات على بيت خطيبتنا وعمامنا، روحات جيات على روحها في هديه ورجعة بهديه ووردة وكذا لنهلك. بمزح بمزح، مو كل حلبية هيك، هلا في ناس يعني مثل علاء كردو سنة يا اخي ان كترت سنتين، بس عم بحكي لكم اغلب الحلبية تبع 5 سنين كذا. شلون انتم عايشين انتم هيك عزابية؟ شلون هيك حياة العزابية والسنجلة هي يعني؟ شو مشان يا زلمة؟ شو عيشتكم انتم يا زلمة يعني؟ بس خلينا نعترف احنا كعزابية اليوم ضحايا مؤامرة داخلية، زعيمنا سقط، مو بس سقط عم يتمسخر علينا كمان. شوفوا يا اخوان والله، حديث الرسول صلى الله عليه وسلم بقول يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. اذا انت قادر ومستطيع انه تتزوج تفضل بقى. علاء امبارح كتب كتابه، اليوم بلش يعطينا مواعظ وحكم ونصايح. لا اله الا الله. هذا هو الكلام، التيك توك والفيسبوك بلش الترحيل هذا كله حكي فاضي وعلاك. تعال على ارض الواقع، كون عامل فعال بالمجتمع، كون اندمجت، قدم شيء للبلد. صدقني المانيا هي حاضنه للعماله وللعمال و و و و والى اخره. هذا الفيديو لابوي، هذا الفيديو خاص نص لاهلي كلياتهم. شفتوه؟ بحكيكم انا طالعين على اوروبا والله بنتج، انا ترى بشتغل، انا لك انا بعرف كثير شغلات، بس طلعوني لهنيك عندي لا بلش شو كوكو عم رحلون، هذاك واحد فطس على الطريق، ها واحد انسجن، ها انخطف، مات، المهم ما طلعوك. خيو بيجيبوا لك هيك حجج من تحت الارض انه هم يطلعوني على اوروبا. يا اخي شوفوا على كردوش عم بحكي معكم، قال لكم اذا كنت هيك انسان تشتغل كذا بتطلع اوروبا بتشتغل، بيمشي وضعك، بتتيسر كذا، بتصير بتصير. لا لا تبركوا تقارني بهذا وهذاك مشان ما مشخ عليكم. سوا والف مبروك وعقبال عنكم كل مين رح يبارك لي بالتعليقات. انا حرفيا هلا داخل بالحيط. على كنت بقترح عليك تطفي فيديو، انا حرفيا تفت بالحيط. احسن ما تحكي كلام شروي غروي. ما تطلعوا بالشباب، اذا اتاكم خلقا ودينا فزوجوه، والله يسعدكم يعني هيك، وتزوجوا يا شباب واخطبوا. يعني هلا انتم شلون عايشين من دون هيك يعني لحالكم؟ يعني شلون يا حرام، حياتكم صعبة قسما بالله. هون بنشوف على من هون لاخر فيديو ببلش بتمنيك علينا حرفيا. اللي راح يشوف لبسي شو كنت لابس، شلون رحت تقدمت، ويشوف باقة الورد، ويشوف هالقصص ب reel انستغرام. هدول هن حساباتي، وهذا هو حساب الانستغرام. اذا بتحبوا تروحوا تشوفوا ال reel، تشوفوا شلون كان الشيخ عب هاي انه قبل. خلص خلص بقى على فرد مرة أنا هذا الفيديو خيروحوا احضروا مشان الله. الصراحة ما في أكثر من هيك تلميح. خلينا نفوت نشوف ال reel اللي نزله عبودة. طبعا باللابتوب هون ما في نت، او بالغرفة، خلينا نكون واقعيين، الغرفة هي انا بيرك فيها انترنت فيها زبالة تحت الزبالة صراحة. ما في شيء لحتى اوصف فيه قيمة القمامة هي بالنت. سرعة النت هون سلحفه، لا مو سلحفه حرفيا، خلينا من الاخير النت هون زبالة. فنزلت ال reel تنزيل مشان اعطيك ردة فعل. الوان هيك بيتي عجب ولا انا ليه لابس نظارات؟ لا لا الوان نظامية. بس بلشنا نعفس، خلينا نشيل نظارات. صراحة الفيديو بجد نعست أنا. الله زنديق عينه علاوية، ما راح شاف لا صيدلية. يا بنات بتكسبوا من هذا الفيديو حكمة، انه اذا بدك انسى موضوع الحكمة، طفت الكهرباء. يا اخي ايش هالاكل خرا؟ نحن ببلد ما بيحترم اليوتيوبر، عرفتوا ليش بدها هجن هالبلد؟ يعني طول ما عم بصور فيديو بصير معي هالمشكلة هي. يلا يا كريم، وين كنا؟ خلينا نكمل. قالوا جنة يا حياتي لما تعرفنا عليك، قالوا بين رموش عيوني شافوا النظرة اللي بعيني، واكتر ما بيخطر على بالك، ويقولوا شو ما يقولوا يا منطرتك عمري بطوله، واكتر ما بيخطر على بالهم حبيتك وبغار. لقد قبلت منك، لقد قبلت منك زواج ابنتي حبيبتي وعمري. يا اخي شوفوا بركة الكبارية جد فيها هيب هيك، كبارية باركين عم بيخطبوا لابنهم، مدري اخوان ابنهم، ما بعرف، في هيبة تحسوا. يعني حتى ريلزات علاء كردو يا اخي بتحسوها شغل كبارية ما شغل عجان، مو مثل الصناعة اليوتيوب هدول عم بيطلعوا لي صناعة اليوتيوبرية الزبالة. اذا بدكم انتقد لكم اسوأ صناع محتوى اكتبوا تحت التعليقات، ما بخجلكم صدقا. بيتي وجزيرتي وحلم قدرت اوصل لي، وقالوا الشعر عن ليلى، بكره هتندم يا جميل. وكتبوا الصحراء دواوين. صراحة آخر حركة هي على أنت كأنه من عندي من بيسان. استنى أنفخ عليك. بسم الله ورقيك من شرك من كل شر يؤذيك. على أنت بنصحك تراجع حالك يا أخي، أنت بلشت تفقد السيطرة، عم تتابع بيسان كتير، لا تكتر، حتى لو بدك تسوي عنا فيديوهات تابع بس الفيديو بدك تسوي عنا. نصيحة. شفت آخر حركات هي؟ عيب، وانت اكبر من هيك. ولهنا تنتهي رحلتنا هذا اليوم، بتمنى لكم فيديو عجبك صديقي المشاهد، اكتبوا تحت رايكم بالتعليقات. بتمنى هذا الفيديو عجبكم كثير، واكتبوا لي شو الشيء ما حبيته بالفيديو، لاني تعليقاتكم بتفيدني وبتساعدني مشان تنمو القناة هي. وكان معكم اخوكم احمد ناصيف، بشوفكم فيديو جاي، سلام.